السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم قبل اختي على هذا الفيديو غبرنا عليكم. راكم عارفين البنات، والله الا مع الثقل ومع الحمل راكم عارفين يعني العيا بزاف كاع. المهم ما علينا الغزالات ديالي، هذا الفيديو جيت نقدم لكم خفيف ظريف. كنقول لكم مرحبا الف مرحبا بالجميع المتابعات ديالي، مرحبا بكم البنات. اليوم اختي عندنا ال pack جديد بمناسبة عيد ميلاد سميرة شانيل. المهم الاخر من هنا من 20 شهر 2 حتى الاخر ان شاء الله البنات داير لكم واحد البرومو زوين بزاف بزاف بزاف، داير لكم في اللحسه الصحراوية وفي ال pack ديال العنبر الجديد، التحاميل ديال العنبر الجداد، يعني شي حاجة اللي efficace الحمد لله. التحاميل البنات شي حاجة مخدومة طبيعية. بالنسبة للبنات راه كاينه 60 حبه وكاينه 100 حبه، ولكن البرومو اللي غادي يعجبكم هو اللي كاين اختي في 100 حبه. يعني دوك الخضرين الجداد البنات كيعطيو واحد النتيجة هائلة وزوينه بزاف. هانتوما اختي شوفوا معايا، هما هادو البنات تحاميل يعني خضرين ما شاء الله وباقيين جداد البنات. كاين 100 حبه بالكريم ديالهم، يعني هذا هو الكريم و100 حبه باش كتعطي واحد النتيجة زوينة. هما هادو 100 حبه بالكريم ديالهم، هانتوما البنات كتشوفوا معايا، وهذا هو الكريم ديالهم اللي كيمشي معاهم كيعطي واحد النتيجة غزاله. بهذه المناسبة اختي راه داير لكم واحد البرومو خطير في 100 بالكريم، وكذلك دايرة لكم 60 مع الكريم ديالهم. هادو البنات خاصين ديال la taille لتحت. وبالنسبة للكريم حتى هو البنات كيتدهن على حساب les hanches، يعني هذا ال pack هذا كيبقى بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش مثلا يعني باغا تعمر غير la taille لتحت. هانتي هذا شوفي اختي معايا الكريم كيدير، هذا طبيعي وريحته غزاله. هذا ماشي ديال البنات مثلا الفوطه سخونة او كدهني بفوطه سخونة وعاد باش كديري، لا، يعني كيعطي واحد النتيجة هائلة وزوينه بزاف. هانتي اختي هذا هو الكريم والتحاميل 100 حبه، راه فيهم ال promotion دابا. الا خديتيهم في هذا الاسبوع غتستافدي معايا واحد البرومو اللي هو واعر وزوين بزاف صافي. وكذلك اختي ما نساوش اللحسه الصحراوية اللي المذاق هائل تبارك الله بصحة البنات. شوفوا اختي معايا كي دايرة الخدمة، كي دايرة معلكه وواعره البنات. كاينه الخاصة ديال la taille كاملة وكاينه الخاصة ديال الصدر اللي كتعطي نتيجة زوينة بزاف. هانتي اختي شوفوا معايا الخدمة كي دايرة فنه. الا خديتي جوج كيبقاو لك بواحد الثمن مناسب جدا، وحده فيها كيلو كدير 300 درهم، يعني ديال الفورمة كلها، الوجه، الناس اللي عندهم الضعف في الوجه، الصدر، يعني la taille كلشي اللي هي ضعيفة ممكن تاخذ مثلا قويلبات ولا حصة غيعطوها واحد النتيجة زوينة بزاف. ها القويلبات البنات هادو ديال العنبر الاخضر، وتاخذ معاهم اللحسه الصحراوية. وإلا بغات تستافد من هذا البرومو تستافد منه، لان وحده ب 300 درهم وجوج اختي ب 500 درهم غير هذا الاسبوع فقط. يعني سارعوا اللي بغى جوج كيلو، هذه راه فيها كيلو. بالنسبة للبنات العيالات اللي كيقول لك شحال فيها، راه فيها كيلو. ها انت اختي فيها كيلو، شوفي كي دايرة فنه نقية. الا ما لقيتيش اللحسه ديال سميرة شانيل بحال ما درتي حتى شي حاجة. يعني انا كنقول لك اختي اللحسه فنه وغزاله. وبالنسبة للناس اللي باغيين التوصيل اختي راه كيكون داخل المغرب وخارج المغرب. بنات كازا راه كنكون عندهم الاربعاء والسبت ان شاء الله، وباقي المدن راه كنصيفط في البوسطه. يلا سارعوا حتى البنات باش تستافدوا من هذا البرومو. وهذه كتشوفوا معايا هذا اللون ديالها، هذه راه مسوسه، هذه كياخذوها البنات اللي عندهم السكر، يعني الناس اللي هما ضعاف وعندهم السكر كيستعملوا هاد اللحسه هذه زوينة بزاف، يعني مسوسه الصيك. انا ماشي حيت كاين بعض القنوات كيديروها ناشفة يعني غبرة، يعني انت ما عندك باش تخلطيها. donc حنا كنديروها البنات يعني معلكه، ها هي وكتعطي نتيجة زوينة صافي وخطيرة حتى في المذاق ديالها، يعني هائلة. بالنسبة للبنات مثلا اللي ما باغينش التحاميل ديال الاكي ديال العنبر، كتقول لك مثلا عندي البواسير ولا مثلا المصران عندي كيضرني، بغيت شي حاجة اللي ممكن تستعملي ال pack ديال اكي بي. هادو التحاميل ديال اكيبي اللي هما اصليين. كاين اختي pack فيه ربعه من هادو، وكتاخدي معاهم هاد الزيت هذا راه كيعطي واحد النتيجة زوينة. الزيت هذا كتاخديه cadeau معاهم في هاد البرومو هذا اللي دايرة لكم، كتاخدي الزيت cadeau وربعه من هادو. وكذلك البنات يعني كاين بزاف ديال المنتوجات. كاين اختي الابر الفرنسية على حساب العضلة النائمة، كاين البنات الابر الفرنسية الاصليين. هادو paquet راه فيها 6 ديال البراوات. النتيجة ديال هادو اللي كنخدم بيهم من البرة الثالثة، غير باش تعرفوا، surtout الا خديتو مثلا pack كامل مكمول غيعطيكم نتيجة زوينة بالقويلبات بالكريم بالابر، كيعطي نتيجة زوينة بزاف. وكاين كذلك البنات الحبوب ديال طوبسي، الناس اللي باغيين مثلا الحبوب ديال طوبسي اللي هي ضعيفة عندها بومزوي وقالت ما خليت ما درت ما غلاضيت ما والو، ممكن تستعملي اختي اللحسه ومعها الحبوب ديال طوبسي، النتيجة في 10 ايام يعني دغيا. الا كنتي واقفة على النتيجة صافي، الا كنتي واقفة على النتيجة دغيا تبان فيك النتيجة. المهم البنات راه كاينين عرفتي شحال، حيت راه وليت كنعيا بزاف ومبقيتش كنصور معاكم دابا، والله حتى راه وليت كلهت ومبقيتش كنصور البنات بزاف. مالك وليدي؟ سمحوا لي على الطله اللي دار. المهم اش غادي نقول لكم بالنسبة للبنات اللي باغيين يستافدوا من البرومو، مرحبا، راه هذه هي المناسبة باش انكم تاخذوا حتى نتوما تقادوا la taille ديالكم. الا بغيتو تبقاو تشاركوا معايا في اللايفات خاصكم تكونوا دايرين abonner، وضروري تكونوا البنات ضاغطين على الجرس اللي كيكون حدا abonner، ضروري باش يطلع لكم ال live ملي كنخدموا انايا صافي. كاين البنات بزاف، كاين la gamme ديال الوجه، ديال الشعر، الزيوت ديال الشعر، كاين كريم ديال التشققات، الكريم ديال العروق، كاين كريم ديال الوجه التبييض والنفخ خطير واعر. كاين البنات الكريم ديال النيله هو وال gommage ديال النيله، ها انت حبيبتي الكريم ديال النيله هو ال gommage اللي كينقي الوجه وينقي العنق وينقي من. كاين البنات الكريم ديال التبييض المناطق الحساسة، هذا خطير هذا البنات، هذا واعر الكريم ديال التبييض المناطق الحساسة، كيدير 150 درهم. الناس اللي عندهم السواد هنايا، عندهم بين الفخاد، عندهم في الركابي، عندهم هنايا في هذه المناطق، يعني هذا غادي يليق ليهم، تيدير 150 درهم. وعاد البنات كاين الكريم ديال التشققات، الناس اللي عندهم داك الكريشه باغا تضعف الكرش وتعمر la taille لتحت، الحبوب ديال التسونامي مثلا مع القويلبات ديال العنبر غيليقوا لك، يعطوك نتيجة زوينة بزاف. الحبوب ديال التسونامي البنات راه الاصليين هما هادو، كاينه البواطه ديال 80 وكاينه ديال 160، وكذلك معاهم القويلبات باش كتعمري حتى les hanches ديالك لتحت وكتفش الكريشه. وكاين الكريم ديال الترهلات، كاين الكريم ديال الشراطي، كاين البنات التبريمه الصحراوية، يعني شنو نقول لكم راه كاين بزاف ديال المنتوجات، كاين الخير. ما تحاولوا تدخلوا عندي الواتساب، الرقم هو هذا اللي اسفل الفيديو 06 95 25 61 70. بقى لي الا نقول لكم دابا بسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو ماجي. وما تنساوش البنات البرومو راه باقي في اللحسه، هنا نعاود نقولها ونعاود ثاني نكررها لكم، راه اللحسه البنات كاينه ديال الوليدات الصغار وكاينه ديال العيالات وكاينه الخاصة ديال la taille كاملة وديال الصدر. هانتي شوفي كي دايرة، جوج اختي كيبقاو بثمن مناسب. وكذلك حتى التحاميل البنات راهم جداد، يعني اللي باغا الجديد دخل عندي مرحبا.